السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد ووصفة جديدة. جبت لكم اليوم طماطم بالبيض، اسهل فطور او عشاء ممكن تعملوه، بنينة بزاف، ولا تشكشوكة تاع طوماطيش بالبيض ولا اروع عفوا، والفرماج بنينة بزاف. بسم الله وتوكلنا على الله. كيما شفتوا عندي 3 حبيبات تاع طوماطيش، سكرفشتها. ودرت 3 حبيبات تاع الثوم سكرفشتهم كيما راكم تشوفوا. يعني في دقيقة طيب وتوحشتها، بنينة بزاف. نتمنى تجربوها وترجعوا لي في التعليقات. هنايا شعلت على المقله تاعي، درت شوية زيت، وهنا طوماطيش على حسب افراد العائلة. voilà، ودوك نبدا ندير les épices. les épices، الملح، فلفل كحل، درت الكركم. كركم ما نقدرش نصبر عليه، نموت عليه الكركم. درت سكنجبير وعكري الاحمر، وتحبوا ديروا عكري حار، عكري حلو وعكري حار. voilà، والكمون، ونخليها طيب بعقلها. ونقعد نخلط ونخليها تطيب. وهنايا بعد ما طابت لي درت لها، حبيت شغل نديكوريها بشوية فلفل، تقدروا ما ديروش الفلفل، déjà انا ما درتش، درت نص حبه. voilà، ونكمل نزيد لها شوية ما، باش شوية ماشي حاجة، باش الفلفل تاعي يدخلوا الطياب، لاخاطش طوماطيش هنا راهي طايبه. voilà، وهنايا جبت 3 حبيبات تاع بيض، قلت لكم على حسب افراد العائلة تاعكم، 4 5 كيما حبيتو. حبيت ندير 3 برك، حطيتهم. وعندي هنايا الفرماج cheese، درت لهم شوية ملح من الفوق على البيض bien sûr. وهنا عندي فرماج قسمته، عندي فرماج تاع مثلثات وعندي فرماج cheese، جات ولا اروع. يعني نزيد نخليها هنا. بعد ما خليتها زاد طاب البيض والفرماج هذا كذاب، في الاخير ندير لها شوية زيت زيتون من الفوق، ولا عندكم الهريسه، يعني تجي ولا اروع. عندي بزاف ما طيبتهاش، قلت والله غنشاركها معاكم. On sait jamais تحبوا ديروا حاجة خفيفة ما تشدش اليد، تروحوا la plage وتجوجو عيانين، ديروها في رمشة عين هذه وتاكلوها بالصحة والراحة. هنا راهي طابت لي، راني حنديرلها زيت الزيتون من الفوق. وشهيتكم في الجنة ان شاء الله. ما عليا غنقول لكم حبيباتي الزينات، في فيديو اخر ان شاء الله، وصفه جديدة ان شاء الله. ما تنسونيش في التعليقات، ال partage ما بين العائلة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.